انتظم بالمركب الجامعي بنابل وتحديداً كلية العلوم الاقتصادية والتصرف تظاهرة تحت عنوان Just Believe، والتي حضرها العديد من الشخصيات الهامة في تونس، حيث شاركوا الطلبة قصص نجاحهم لتكون مصدر إلهام لهم للإيمان بأحلامهم والإصرار على النجاح. وقد لقيت هذه التظاهرة إقبال مكثف للطلبة وحضور الشخصيات المدعوة، كما كانت قناة ماغرب 24 تيفي حاضرة لتنقل إليكم فعالية تظاهرة Just Believe. أنا باش نحكي لكم حكاية صغيرة صارت لي البارح في الليل، ل 11:30 تاع الليل، جمال ل 11:30 تاع الليل نكمل في بريزونطاسيون في البيرو، مش نعمل في حاجة أخرى، وفجأة أمي تكلمني في التليفون، فينك؟ في البيرو، التو، أي التو، مش كان مشيت خدمت في الليتاتيك كان خير لك من 9 ل 6 ساعة تقطع قبل 5، علاش لزك؟ وبديت تخنين، علقت من هوني، قلت زعما باهي الحكايه اللي نعمل فيها هكا ل 11:30 نص الليل، ساشون زدت ما رقدتش راه باش كملت البريزونطاسيون باش جيت اليوم لنابل. اما تبدا تخمم وتقول انا اكتشفت الكوميونيكاسيون، عملت دوزيام اني بريبا نتاعي، شوي انجينيور اون بتروشيمي، جاست ساي. اما مانيش نخدم في الدومين هذاك. الأقدار حبت اللي أنا كي نطلع للفاك يلزمني ندبر خدمة باش نجم نقرا، دارنا المستوى المادي بتاعهم مش طيارة برشا. اي دونك ديكو لقيت روحي في سونتر دابيل كيما العباد الكل، ومن بعد حبيت نعمل حاجة أكبر من لي سونتر دابيل، حاجة نجم نستنفع منها اي اون ميم طون تخليني نكمل قرايتي. اي دونك بالزهر اكتشفت تونيجيا لايف، جورناليست كان بتاع عسلامة نجم نعمل معاك انترفيو، هو يقول لي بدا يخزر لك هكا نتاع ليه ما تعملش معايا انترفيو، انت بدات تتلبد اما نبلي يعمل معايا انترفيو، ومن بعد بشويه تتعلم، ومن جورناليست وليت كوميونيكيشن مانجر نتاع تونيجيا لايف، ومن كوميونيكيشن مانجر خدمت في اكسبريس اف ام جورناليست، في خدمت في برشا حاجات. امي ما نجمتش تفهم اللي انا نقز من الخدمه خاطرني مغرومه ولا خاطرني نحب نتعلم ولا خاطر احلامي اكبر من اللي نرى فيه كل يوم، واللي خاطرني نمن اللي انا نجم نعمل برشا فازات مزيانين في الدنيا دي. كملت قرايتي ان 2012، عملت 5 سنين اكسبيريونس وانا مازلت نقرا، خدمت كيما قلت لكم جورناليست كوميونيكيشن مانجر، واحسن حاجه خدمتها اللي هي كوبي رايتر، سان كونسيبتور ريداكتور. مره جاني انا مي قلت له شنو تخدم؟ قال لي نخدم كوبي رايتر، نحك راسي ونخرج افكار. باهيه الفكره هذه، انا نحب برشا نخرج افكار. لنسيت روحي مشيت بديت نخدم في مكان اجونس دو كوميونيكاسيون انترناسيونال، وبسالير صغير خاطر مازلت نقرا كالعاده. بشويه اثبت لهم اللي انا عندي برشا افكار مزيانين، واللي انا نستحق بلاصتي في الاجونس هذيك. من الاجونس هذيك بالخدم تاعي يمون مونتي السالير، ومشيت ميماكو في لابيل اللي هي اجونس واحده اخرى وخدمت كوبي رايتر. من بعد يجي يقول قايل مشكل نمشي نخدم في دوميني كي نخير لي هكا 15 يوم في الشهر في البرمة، وال 15 يوم الاخرين كونجي نعمل اللي نحب عليه، ندخل برشا فلوس وانا مرتاحه. اما نهار اللي تكتشف القدرات نتاعك وانت شنو تنجم تعمل ما عادش نجم تصيد. نهار من نهارات في الاجونس بروبوزيت ايدي، جاني الديسي نتاعي قال لي لي امبوسيبل سي الديسي نتاعي سي لو ديريكتور دو كرياسيون اللي يكسر لك افكارك الكفوف نتاع الخدمه نتاعنا. تلمو عجبتني ليدي نتاعي اللي كي خرجت من البيرو قلت صح عندي برشا افكار كل يوم نرى فيهم هكا يتقطعوا من الاوراق يطيشوا، ونجم نعمل بهم برشا حكايات اخرين. شنو نجم نعمل مثلا باش افكاري يعيشوا ولا افكاري يحيوا كي انا ما نجمش نبيعهم لاجونس نتاعي، والاجونس نتاعي ما تنجمش تبيعهم للكليون، وكليون ما ينجمش يدخل بهم فلوس. قررت باش نحل اجونس. لونتربرونيا الحكايه تتكلف مليون وبرشا صرف برشا صبر. tout ce qui est procédure juridique. tout ce qui est procédure juridique. En juillet 2014, فما 7 أشهر، حليت agence de communication sociale اسمها JDICE. DICE c'est le D, G c'est pour Carrefour. Je suis originaire de Carrefour. L'agence تتلهي باللي ONG les bailleurs de fonds، وأكثر من هذا تعاون les associations. خاطر كل association عندها problématique، وكل association عندها cible، وكل اسوسياسيون ساعه تلقى روحها محصوره في ايفينمون على فيسبوك وما تنجمش تكومونيكي مع السيبل نتاعها. دونك لو رول دو لاجونس
et d'aider ces gens-là باش يحلموا اكبر باش صوتهم يوصل اكبر باش كي يشوفوا ايفينمون صاير كيما تيديكس في نيويورك ينجموا يعملوا كيفو في تونس. نجموا كل شيء نجموا نعملوه في تونس بس ما نجموش. يلزمكم تحلموا، يلزمكم تقولوا كل شيء بوسيبل. شوف عام 60 شاركت تونس في الألعاب الأولمبية في روما. الوفد التونسي كما مشى كما رجع شاركوا للمشاركة ما تحصلوا حتى على نتيجة. وأنا عمتها دخلت نأدي في واجبي كجندي في الجيش الوطني. في رجوع الوفد التونسي بورقيبة الله يرحمه عملوا خطاب ووجهوا للشعب في الرياضة من أمانة تو العالم تجمع مع تعقيب على كلام اللي يحلم راه لازم يوصل الواحد. أنا حتى كي شاركنا غادي والله في عشيتها ساهرين ونذنوا لاني معمل باش نربح ولا نجي في ثلاثة الأولاد. أنا معاك لا تنسوني والله صدقني نحكي إلا كيفاش يقولوها بجوارح قلبي بالصميم. قعدت عام كامل عام كامل بطال مي بطال دولوكس. اش معناه بطال دولوكس؟ معناه نقوم نص نهار نمشي للقهوة نلعب بلوت كي نعيا شوي نلعب بلوت وكي فريمون نتعب نلعب بلوت ونروح ما ساعتين ما 3 تاع الصباح اي روبولوت جوستومون نقوم من غدوه نص نهار وهذيك هي قعدت الحكايه بريسك عام كامل ومرتاح على الاخر ما عندي حتى قلق. هذيك هي بور هذيك هي ما البتاله عملت لي بوز في مخي وقفت غادي ما عاد لا نخمم لا في مستقبل لا في حتى شيء. هذيك حياتي مشكلتي مع شكون باش نلعب غدوه. هذيك هي فهمت وما نروحش خاسر خاطر يخسر يخلص الشغل. دونك هذيك مشكلتي مي فريمون مشكلتي ناس موتى وحروبات انا لا مشكلتي لازميش نروح خاسر هكا هاو. هذيك مشكلتي في الدنيا لا نخمم لا في عرس لا في كرهبه لا في حتى شيء بوما سيتي الشيختي نروح رابح 4 دراهم سيتي تحكي لي تقول لي دكتوراه تقول لي باك تقول لي يمشي نو شيخ اش فيك رابح 4 دراهم ما خلصت حتى شيء. ضرب 4 كوكا باللوز و4 ملفوي وما خلصت حتى فرنك. سي با لا ريوسيت سا نجاح. انا انسان ناجح على الاخر زاد. حتى نهار مروح 4 تاع الصباح وفيت لها شويه تروح الاخراني يطول شويه. انا داخل دار وبابا هاب باش يصلي الصبح خزر لي قال لي اسمع. قلت له نعم. قال لي احنا اليوم شنو؟ قلت له اليوم خميس. باهي جو سوي فيس اونيك راهو عندي انا وطفلك هاو ما عندوش 4000 ولد باش يتبرع بيا لا جو سوي الوريث الوحيد. قال لي احنا اليوم شنو؟ قلت له خميس. قال لي اسمعني كامل هنا نهار 2 ما قالش حل حياتك يا خدمه يا قرايه تصرف برك شوف وين تسكن راني ما عنديش اوتيل. سكر الباب ومشى ما رقدش وما لعبتش بلوت من الغدوه ومن الغدوه ما لعبتش بلوت والنهار اللي من بعده ما لعبتش بلوت. قعدت بريسك وين خلاني هو بلوكي غادي. كريت شلبوق حياتي نحكي فيها توا ولحمي قشعر بالحق. كريت شلبوق حياتي فقت على وضعيتي شنو بلوت شو ريق وفرحان وشيخ وفيفا بلوز وبيتفاي شو هذا وين ماشي وخطوه شنو اكسبير اون بلوت شنو اللي نعرفش في ديفلوبي ان نوفو كونسيبت باش تخدم خويا على السلامه اكسبير اون بلوت. طبعا لا نعلمك الكوتشيك ما تخسر حتى شيء عندك فيه بلوت راني ما تحكيش معايا وسورتو في البيك لو بيك ما تحكيش كان كيفك بيك انا نقول لك كيفاش تتصرف. مالوغوزمون سا نيكزيست با. اي دونك ما غير ما نطول عليكم بديت نلوج في خدمه
من با نلوش نرجع نقرا، بديت نلوش في خدمه. في ظرف شهر وليت سورفيون في ليسي بريفي ديجا باهيه. اون باراليل جمعه وسبت واحد نخدم كفوندور في الارتيزانا في الاسواق. اون باراليل احد وخميس من 9 متاع الليل حتى المات ساعتين نخدم في شركه تعمل الاكسبور متاع الحوت، وانا وظيفتي نحط الحوت في الصنادق ونسكر الصنادق. من بلوت يضرب بلوت يضرب بلوت وليت ثلاثة خدم تلمون كف مش كف بالماس معناها فريمون سا ما ريفيي جافي بوزوان دو سا. خدمت 3 خدم وبديت نتمعن في الخدمه. فريمون جو سافوري التعب خاطر ما نرتاحش دقيقه. نهار اثنين حتى نهار جمعه نخدم في اداره اوقات اداريه. نهار الخميس نكمل الخدمه نقعد شويه في الدار نرتاح نرجع نخدم نغلف الحوت روح ريحتي منتنا بالحوت ما ساعتين نرقد نقوم الصباح ندوش. فندردي نخدم سامدي نمشي للاسواق. تمشي خدمة الأسواق نعرفش شكون فيكم ما خدمش نهار في سوق ارتيزانا لازمك تكون سوغ بلاس ما ساعتين ما 3 تاع الصباح. كانت هذه الحوارات التي أجرتها كاميرا قناة ماغرب 24 تيفي مع ضيوف تظاهرة جاست بليف. هذوما انا حسب رايي من احسن الحوايج اللي يصيروا في الجامعات التونسيه اليوم خاصه بعد الثوره. يخلقوا مجال اللي يجي في العباد كما انا نجي هنا بور مانسبيري بور سانسبيري، نسمع حكايات يشحنوني باش نجم نقدم لقدام، ونحاول نحكي على القصه نتاعي نحكي على حكايتي، ونحاول جانسبير لي جون هنا باش حتى هما يواصلوا المشوار ونزيدهم شويه كفرصه وشويه انرجي وشويه هوب شويه امل باش يقدموا القدام. Bon, هي سي لا بروميير ايديسيون. حصل لي شرف انه ما كنت parmi les invités نتاع en tant qu'intervenant في l'événement هذا. بادره طيبه على الاخر خاطر جو بونس كو les étudiants ont besoin de voir عباد شو عملت في حياتهم ودو فواغ كيفاش معناها وصلنا وين احنا. مش حاجه موروثه معناها خدمنا باش وصلنا وين احنا. دونك رايي حاجه باهيه ان واحد يبارتاج ليكسبيريونس نتاعو التجربه نتاعو مع لي زيتيديون لعل يستنفعوا منها لعل ياخذونا كقدوه في بعض الحاجات. معناها هذاك الهدف ما نخسروا شيء احنا نحكيوا لهم هاوش عملنا هاو وين طحنا وين قمنا وان شاء الله يعملوا خير منا. كل واحد يحلم يوصل راه وهذه مبدا عندي انا اللي يخدم يلقى. شوف نقولوها بالتونسي في كل ميدان راه مش كان في الرياضه في العلم في ميدان اللي يخدم على روحه راه يوصل. جيت ليفينمون جاست بليف على خاطر نتصور انه تزيد موتيفاسيون لي جون تاعو باسكو جون كيفهم. دونك جيت حبيت نحكي على المشاركه نتاعي على التجربه نتاعي في لافي بروفيسيونيل في لافي اسوسياتيف، علاش واحد لازم يمن بالقوه اللي عنده باش يوصل لوبجيكتيف نتاعو وعلاش يحط اوبجيكتيف باش يوصل له. دونك حكيت مع الطلبه موجودين في الكليه هنا على انا شنو عملت في حياتي وشنو الحاجه اللي امنت بها. حكيت لهم على قصتي الخاصه، حكيت لهم على قصه نتاع عباد اخرى باش هكاك الجون يشوف انه راهو مش نحبس على سيستم خايب والا ثم تجاذبات في المجتمع دونك ما نعمل حتى شيء. لا، لازم عبد يحاول ويسعى باش يوصل حاجه باهيه. Un jeune producteur. On a notre boîte de production à l'ISMA Indiana Symphony Prod. Aussi un agent de communication في l'école de Prod. نخدم aussi زاد مع l'université centrale. Donc الحمد لله l'expérience اليوم او just believe هذايا اللي في نابل احنا في FC نابل اليوم حاجه مزيانه برشا. سي تري بيان وانو ديما نعملوا حاجات هذوما للي زيتيديون. احنا ديجا دي جون مازلنا كي بدينا دون لا كارير بروفيسيونيل هما مازالوا دي زيتيديون. دونك سي تري بيان لو كان انه مع بعضنا الناس الكل معناها ان ايشونج دي اكسبيريونس ان ايشونج ميم حتى للموتيفاسيون حتى لو جون يحس روحه يقول اوكي راهو هذاك مش على خاطر خذا شهاده ولا قرا وجاب
جاب 18 دو موين باش ولا معناها يخدم ولا سافا، راهو فما دي اكسبيريونس تعلم، حتى الدنيا تنجم تعلم برشا حاجات. سي تري بيان، ان شاء الله الحاجات هذوما الانيسياتيف هذيا اللي صارت اليوم ان شاء الله نشوفوها بارتو في لي زونيفرسيتي الكل، وان شاء الله ربي يسهل علينا في تونس، وان شاء الله نشوفوا منها كفاءات كبيره ان شاء الله يا رب. بالنسبه